الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة سبحان الله سبحان الله. إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات سبحان الله سبحان الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله.